الحياة اللي احنا بنعيش فيها مواقف كتير صعبة وفيها أحداث كتير أصعب وأصعب. بس من أصعب الحاجات اللي احنا بنحبش نسمعها لما نسمع عن أكل لحوم البشر. في البعض بيقرف من الأحداث دي وفي البعض بيخاف جدا لدرجة مهولة. اللي هكلمكم عنه النهاردة حدث غريب جدا وحاجة يقف عندها العقل. بمعنى لما تطلع لنا السلطات الروسية وتوضح إن تم إلقاء القبض على شخص عنده 56 سنة متورط في مقتل 31 شخص. ده مش قتلهم بس، ده متورط كمان إن هو كل 31 شخص. طبعا عقلك هيقف في اللحظه دي، ازاي شخص يهون عليه شخص ان هو يغدر بيه وكمان ياكل الكم الكبير ده من عدد البني ادمين دي. موضوع صعب جدا. ده موضوع حلقتنا النهارده. قبل ما نتكلم على الحلقه بتاعتنا النهارده اتمنى نعمل لايك للفيديو ده ونعمل اشتراك في القناه ونفعل زر الجرس بحيث نجيب كل جديد. وتفضلوا معانا نبتدي الحلقه الغريبه النهارده. بطل الحلقة بتاعتنا النهاردة هو إيفان فيدروفيتش يانكوفيتش، مواطن روسي يبلغ من العمر 56 سنة. وقفته الشرطة في يوم من الأيام بتهمة إن هو قتل 31 شخص، وكمان ده ما قتلهمش بس، ده كان لحم ال 31 شخص دول. طبعا الموضوع بشع جدا. لو جينا اتكلمنا عن إيفان وحياته اللي هي المختصة بالأسرة أو بالمكان المحيط بيه، طبعا الموضوع كان ظاهر جدا. حتى الأهالي أو الجيران اللي موجودين في المنطقة بتاعته استغربوا إزاي إيفان كان اجتماعي جدا، وكل الناس اللي في المنطقة بتعزه لدرجة ان الماتشات، السهرات، الحفلات، كل حاجة كانت بتتعمل في بيته هو اللي كان بيقوم على الحاجة دي، وهو كمان اللي كان بيخدم على الناس. بمعنى اصح محبوب جدا. لو في ماتشات تجمع المنطقة كلها بيبقى في بيته، لو في حفلات ليلة رأس سنة كلام من ده، اي حفلة خاصة بالمنطقة بتبقى عنده في البيت. انسان محبوب جدا. كان من الغريب جدا ان تطلع السلطات وتوضح ان الشخص ده اتهم بجريمة ابشع، يعني اقل ما يقال عنها انها جريمة بشعة او جريمة في حق الانسانية بصورة كبيرة جدا. لما الشرطة اتكلمت في الموضوع ووضحته للرأي العام عشان الكل أو الجيران أو كل الناس اللي في المقاطعة أو الناس اللي في الدولة يعرفوا حجم أو مدى الجريمة اللي عملها إيفان، لما اتكلموا في الموضوع باستفاضة أكتر وضحوا إن مين الأشخاص اللي هو قتلهم إيفان. قتل بالظبط 23 شخص من عمال البيتزا، أشخاص كانت بتشيل البيتزا أو بتوصل البيتزا لحد المنازل. قتل منهم 23 شخص. أنت متخيل 23 شخص كانوا بيقوموا بعملهم اليومي، كانوا بيروحوا يقدموا له البيتزا، بيغدر بيهم ويخبطهم بحاجة وبعد كده يتلذذ باكلهم. مش 23 شخص بس، لا ده في كمان 6 اشخاص من طائفه مسيحيه كان هو موجودين في المنطقه عنده. هو ما كانش بيحب الاشخاص دي او كان متضايق من شخص منهم، وصلوا ان هو يقتل منهم 6، والستة دول من طائفه اسمها شهود يهوه. قتل الستة دول برضه في لحظه غدر، استدعاهم لبيته وقتلهم. وكمان بعد كده شخصين من عمال البريد، ناس برضه زي عمال البيتزا كانت بتقوم بعملها اليومي، راح برضه استدرجهم لحد المنزل وراح خابطهم بحاجه وقعد ياكل فيهم. في ناس هتشوف الموضوع انه سهل او ان عادي ان ده في ثانيه خبطه، لا الموضوع صعب جدا. عارفين ليه؟ لان ايفان محدش عرف قصته ولا حد عرف الاحداث اللي هو بيعملها دي على مدار 10 سنين. ازاي مجرم بالبشاعه وحجم المشاكل دي وحجم الجريمه اللي كان بيعملها دي 10 سنين ما يتعرفش؟ طب ازاي والدته كانت معاه في البيت اللي عمرها 92 سنه وما كانتش تعرف؟ عشان كده لقبوه بالمجرم الخفي. مجرم 10 سنين بيقتل في ناس وياكلها ومعاه اهله في البيت، ولا جيرانه ولا اهله ولا اي حد في المقاطعه كان يعرف اي حاجه عن ايفان. طبعا احنا عارفين ان كل مجرم وليه نهايه، كل واحد بيعمل مشكله وليه يوم بيتمسك فيها، بغض النظر عن حجم الاخفاءات اللي هو بيخبيها او حجم التخفي اللي هو بيتخفى فيه، ان كان بيعمل اجتماعات لاشخاص في بيته ولا ان كان اجتماعي اكتر او اي يعني الجريمه باي قدر من الامكان. هنوصل في الاخر ان المجرم هيتمسك وهيتعرف والحقيقه هتظهر. اللي حصل ان ايفان طور نفسه مع مرور الوقت. بمعنى الاول كان بيخبط الناس وياخدها ويستدرجها وياكلها ويقطعها بآلة حادة بسيطه عنده في البيت. الجنون عنده والهوس من تعبه من فكره ان هو كبير في السن ومش هيقدر بالسكينه ان هو يقطع في الاجسام دي، جاب ايه؟ جاب منشار كهرباء. المنشار الكهرباء ده او الشنيور الكهربائي ده كان كل يوم بالليل في الفترة اللي هي مثلا من الساعة 1 للفجر او كده يبتدي يجيب الجثة قدامه ويبتدي يقطع فيها بالمنشار. بعض الاهالي في المنطقة ابتدوا يتضايقوا من الضوضاء اللي كان بيعملها، كانوا بيستحملوا عشان ايفان هم بيعزوه، فشوية الموضوع زاد عن الحد
والصوت بقى كبير، لدرجه ان في بعض الاهالي شافوا اللحظه ان هو واقف كده وبيقطع في حاجه وكمان متلطخ بالدماء. طبعا الموضوع صار ذعر عند الشخص، بس قال ايه، لا ده ايفان تلاقيه بيقطع في حاجه. كل يوم ويوم ويوم يستحملوه لحد خلاص ما الاهالي ملت من الموضوع وشافوا ان الموضوع غريب. هو ايفان كل يوم بيقطع في لحمه؟ الموضوع مش غريب، ده معاه منشار وكمان يعني الوجه بتاعه ملطخ بالدماء. بلغوا الشرطه مباشره والشرطه ابتدت تحقق في الموضوع. خلال لحظات لما الشرطه تلقت البلاغ ده اهتموا بالبلاغ جامد، لان كان في ذعر في المنطقه بسبب اختفاء 31 شخص، وطبعا خلافات كتير جدا واحداث بتدور في المنطقه والمقاطعه بحيث ان هو يوجدوا السفاح او القاتل. طبعا الشرطه اتوجهت لبيت ايفان، وفي اللحظه دي مسكوه متلبس كان قدامه جثه وقاعد بيقطع فيها. الموضوع كان صعب جدا، الموضوع كمان كان اصعب كمان لان هم بحثوا في البيت عنده وجدوا ان عنده 4 جراشات. البيت كان كبير جدا موجود فيه 4 جراشات. الجراشات دي لما بحثوا فيها وجدوا ان فيها مجموعه من اللحمه كتير جدا. فضلوا يبحثوا في البيت اكتر وخدوا اللحمه دي معاهم وخدوا الجثه بتاعت الراجل ده. طبعا هو كان متورط في الشخص ده بس، اللي هو الشخص اللي قدامه اللي هو قتله ده، خدوه بتهمه ان هو قاعد بيقطع في الراجل ده وبتاع. لما بحثوا اكتر في اللحمه اللي كانت موجوده عنده في البيت تبين ان هي لحمه بشر. متخيلين لما الرئيس المقاطعه او رئيس الشرطه الخاص بولايه هوستن يوضح ان 350 كيلو لحمه كان محتفظ بيهم لان هو بياكلهم باستمرار كل يوم. الاغرب والاغرب لو احنا رجعنا يعني بالوقت كده لحظه، لما انا وضحت لكم في الاول كان بيعزم اصحابه وقرايبه وكلام من ده على اكلات وكلام من ده عنده في البيت. لو جينا نفكر لحظه، ايه ده، هو يعني هو كان بياكلهم كمان لحم بشر؟ ايوه، معظم الناس اللي كانت بتقعد معاه وكانت بتسهر معاه كانوا معظمهم بيسهروا ويسكروا، وفي عز اللحظه ان هم بيسكروا كان بيقدم لهم لحم بشر عشان كان عايز يقنع نفسه ان الحاجه دي طعمها حلو، بان بيقدم لهم الاكل وهم ياكلوا معاه. لا ده انا فعلا، ده انا كده صح، الاكل شهي، يعني انا كده المبدا اللي انا ماشي عليه ده صح. كان الموضوع بشع جدا والموضوع رهيب جدا. يعني متخيل 350 كيلو محطوطين في الجراج لحوم ايه، ولحوم بشر. ال 31 شخص دول هو عذبهم. يعني هو السلطات لما اتاكدت من اللحمه او الاكياس اللي موجوده عنده في الجراج تبين ان هي كانت عليها يعني احداث تعذيب. بمعنى يعني هو بيخبط الشخص مش بيخبطه مره وكده، لا ده الواضح ان هو كان بيكتف الشخص ويعذبه وبعد كده يقطعه وبعد كده ياكله. يعني الموضوع كمان ما كانش بيستلذ بالاكل، لا ده كان بيستلذ ان هو يعذب الشخص اللي قدامه وبعد كده يقتله. توم دوفال المتحدث باسم شهود يهوه وضح للاعلام في الوقت ده ان من حق الطائفه بتاعته انها تعيش في امان الفتره اللي جايه دي. ليه؟ لان موضوع ايفان ده كان مسبب لهم ذعر. هم ما كانوش يعرفوا مين الجاني قد ما هم عايشين في ذعر كبير جدا، وكانوا متخيلين اضطهاد دين، يعني شخص بيضطهدهم دينيا او الطائفه بتضطهدهم دينيا فبتقتل وبتخفي ناس منهم. لكن لما عرف ان الموضوع متعلق بايفان وان الشخص ده اكل لحوم بشر او شخص كان عنده الحب الشيء ده، فابتدى خلاص يبلغ الطائفه بتاعته لا عيشوا في امان. خلاص الشخص اللي كان بيتسبب في خطفنا او بيهددنا في حياتنا او بيهددنا ان احنا بنروح المعابد بتاعتنا او الاماكن بتاعتنا واحنا خايفين نتخطف او كلام من ده، لا الطائفه بتاعته تعيش في امان. خلاص الشخص اللي كان بيقتلنا اتقفش خلاص تم القاء القبض عليه، فاحنا هنعيش في امان الفتره اللي جايه دي. ايفان كان عامل ذعر كبير جدا، لكن ما كانش حد متخيل خالص ان هو ايفان المتسبب في كده. متخيل ان شخص يقعد 10 سنين بيعمل الجرائم البشعه دي وكمان ما حدش يعرف ان هو. والابشع ان زي ما قلت لكم كانت مسبب ذعر كبير جدا في المنطقه اللي هو فيها، من ناس، من عمال بريد، عمال بيتزا، شهود يهوه. الناس دول كلهم كانوا متضررين. بمعنى كل عمال البيتزا اللي اشتغلوا بعد كده في المنطقه دي كانوا متضررين وكانوا خايفين، لان اي لحظه في وقت ما ممكن واحد منهم يختفي. عمال البريد نفس الكلام. شهود يهوه زي ما وضح توم دوفال وضح حاجات كتير ان احنا كنا خايفين جدا في الفتره اللي احنا كنا عايشين فيها، بس الموضوع اتحل بالقاء القبض على ايفان. طبعا احنا منتظرين دلوقتي ان انا اقول لك ان ايفان اتحكم عليه بالاعدام. ليه؟ لانه هو يستاهل الاعدام فعلا على الجريمه البشعه او الجرائم البشعه اللي كان بيعملها دي. طبعا اتفاجئت زيك دلوقتي ان ايفان ما اتحكمش عليه بالاعدام. الخبراء وضحوا ان ايفان هيتحكم عليه ب 2675 سنه. يعني ايه؟ يعني ايه 2675 سنه؟ هو في شخص هيتحكم عليه بالمده دي او هيقضيها اصلا او هيعدي 100 سنه؟ ده لو عدى 100 سنه هيبقوا 110، هيبقوا 120، عمره ما يوصل للعمر ده. لا بس هي دي العقوبه في روسيا، ان دي الشخص ده اتحكم عليه ب 2675 سنه. لما جيت بحثت في الموضوع وجدت ان دول كتير جدا الغت موضوع الاعدام. روسيا كانت سابت الموضوع معلق فتره وبعد كده
فائده الغائها برضو للاعدام في مواقف معينه، او في اجمالي بمعنى اصح 99% من الاحكام عندها الاعدام ملغي. كان الموضوع غريب جدا على سامعي، ازاي الشخص ده لازم يتعدم، الشخص ده لازم يكون مثل او مثال لكل الناس اللي تقدر او ان تعمل جريمه بشعه بالحجم ده. بس للاسف هي السلطات في روسيا او هو القضاء عندهم عنده الجزئيه دي اللي هو ممنوع الاعدام. فبالتالي ليه؟ لان هو الموضوع بيندرج تحت بنود حقوق الانسان. طب انا عايز اسالهم سؤال، هو الناس اللي اتقتلت دي ده كده مش الراجل ايفان ده تعدى حقوق الانسان؟ طب ازاي انتوا سبتوه وازاي تقول لي هتسجنه؟ ازاي انت بتيجي تحكم في مساله حقوق الانسان على شخص تقول ده من حقه انه ما يتقتلش او من حقه انه ما يتعدمش عشان حقوق انسان؟ طب بالنسبه لحقوق الناس اللي هي اتقتلت واتقطعت والناس اللي موجوده في معدته دلوقتي، ده عادي؟ ده بالنسبه لحقوق الانسان عادي؟ امور غريبه جدا بتحصل في اوروبا، امور غريبه جدا بتحصل في روسيا وفي البلاد اللي هي الاوروبيه، حاجات ساعات بنشت فيها كده او بنستغرب في تصرفاتهم. بيبقوا ديمقراطيين في حاجات وحاجات تانية غير ديمقراطيين خالص. وبكده تكون نهايه الحلقه معانا النهارده. اتمنى تكون الحلقه النهارده او الحلقه الشيقه النهارده عجبتكم. اتمنى نعمل لايك للفيديو ده ونعمل اشتراك في القناه ونفعل زر الجرس بحيث ان يجيلكم كل جديد. وشكرا لمتابعتكم لينا قناه فكره مع ابراهيم.